لكم شوية اليوم les produits اللي لازم يكونوا عندك في الدار. نبداو باول حاجة triple action، هذا ال H3. هذا تقدر تستعملو القماش والجلد والبلاستيك، nettoyant ربي يبارك روعه، anti-tache، surtout surtout صحاب les baskets البويض ننصحكم تجربوه parce que راه حاجة بسم الله ما شاء الله هايل. نروحوا للقرعه هذه، هذه 14 حاجة في قرعه واحده، يعني العوض اللي تشري 14 produit تشري غير produit واحد يخدم لك واش كاين واش جا في راسك. éco هذا واش نقدروا نديروا به؟ anti-tache les fauteuils والله للملابس، ونقدروا نمسحوا به ال meuble تاعنا، الزجاج، الرخام، تقدر تسيق به الارضية تاوعك. وزيد spécial العمي طبيب، هذا تغسل به ال matériel تاعك، surtout surtout طبيب الاسنان. هذا ربي يبارك منظف ومطهر ومعقم، هذا يساعدك bien، حاجة روعه. حاب كي تغسل تخلي الملابس تاعك يعبقوا بالريحه، ننصحك Force Express ال mauve، هذا حاجة ربي يبارك روعه. راه خدم هذا المنتوج هذه الخطرة ربي يبارك هي surtout لا تم فيها وخلى ال produit هكذا كيما راه. كي نقول لك قوة ما كانش اللي راح ينافسو في السوق، حاجة ربي يبارك روعه. النايا الغني عن التعريف، spécial les sanitaires، هذا بلا ما نشرح لكم عليه، حاجة propre. زيد راه مهبلك القرلو في الدار، هاوليك الحل stop، هذا ضربة بضربة les cafards. عندك carrelage مسخ وحاب ت nettoyer ه، ننصحك بالنظاف لماع تاع ناصح. هذا spécial لل carrelage، يقلبو double V، ينظفو ويلمعو حتى ويكون قديم بزاف بزاف. هذا كي تجيو تستعملوه برك خلطوه مع الماء باش يعطيكم الفعالية اللي راكم حابينها. وهذو الفيديوهات اللي رانا نديرو فيهم مش publicité والله اي حاجه، يعني المواطن كي يجي يشري حاجة يكون على باله واش راح يشري.